السلام عليكم طلبات S1 SMPC. في هذا الفيديو هذا غنهضروا على لي كويفيسيون تيرمو الاستيك. شنو هما لي كويفيسيون تيرمو الاستيك؟ كاين عندنا الفا، كاين عندنا كسي دو تي، كاين عندنا بيتا. هادو غنهضروا عليهم ونشوفوا ليكسبرسيون ديالهم. داكوغ. اول واحد غادي نبداو به هو لو كويفيسيون دو ديلاتاسيون ا بريسيون كونستانت. نكتبوها لو كويفيسيون de dilatation à pression constante. Pression constante يعني la pression كيبقى ثابت عندنا pression constante. كنرمزو ليه بألفا كيساوي ليا واحد على في ديرون في سور ديرون تي pression constante بي غتكون هنا. كهداك الشيء تيكون صغير هنايا هو لا بريسيون. الوغ لونيتي ديالها شناهي؟ الفوليوم. لونيتي ديال الفوليوم تختلف مع الفوليوم، غتبقى ليا لونيتي هي واحد على تي اللي هي الكيلفن موان زان. مفهوم؟ الوغ ندوزو لو دوزيام كويفيسيون، سي لو كويفيسيون نديرو اون اوتر كولور. الوغ سي لو كويفيسيون دو compressibilité isotherme. Le coefficient de compressibilité, هنا كاين ديال لا كومبريسيون، هنا لا compressibilité isotherme. isotherme اش كتعني؟ ان لا température constante. هاد isotherme هادي كتعني ان لا température constante، يعني température تكون في هاد البليصه هادي. كنرمزو ليه بكسي تي isotherme تي كونستون هي موان 1 sur V dérond V sur dérond P T constante. Alors l'unité ديالها الفوليوم يتخزن مع الفوليوم تبقى لي واحد على بي هي باسكال موان زان. باسكال موان زان هي l'unité ديال الكويفيسيون دو كومبريسيبيليتي. خصنا نعرفو واحد الحاجة، ان كسي تي لو كويفيسيون دو كومبريسيبيليتي ديال لي ليكيد صغير بزاف دوفون لو كويفيسيون دو كومبريسيبيليتي ديال لي غاز. يعني هاد لي ليكيد كيكونوا sont très peu compressibles par rapport au gaz. مفهوم؟ يعني ليكيد تيكونوا نقدروا نقولوا تيكونوا incompressibles. C'est clair? Alors le troisième coefficient. Alors le troisième coefficient c'est le coefficient d'augmentation de la pression à volume constante. Le coefficient d'augmentation. Augmentation هي كنكبرو شي حاجة. l'augmentation كنأوغمونطيو شي حاجة يعني كنزيدو فيها. augmentation de la pression يعني la pression كي فاري عندي هنا à volume constant ولا ايزوكور. يقدر يقولك à volume constant ولا ايزوكور. à volume constant. داكوغ. volume constant كنرمزو ليه باش بيتا. كنرمزو ليه بيتا كيكون هي 1 sur P ديرون P. عندنا فوليوم كونستانت يعني تكون ديرون تي هنايا في كونستانت. ها هي في دائما شي حاجه كتكون كونستانت كتكتب هنا. الوغ لونيتي ديالها غتكون بريسيون، غتخدم مع البريسيون تبقى لنا 1 sur T كيلفن موان زان. الوغ لونيتي ديال الكويفيسيون دوغمونطاسيون دو لا بريسيون فوليوم كونستانت بحال الكويفيسيون بحال لونيتي ديال الكويفيسيون ديلاتاسيون بريسيون constante. Alors, بغينا l'expression ou la relation entre les... بغينا la relation. Alors maintenant, on cherche la relation entre quoi? Entre alpha, coefficient de dilatation, pression constante, xi de t, coefficient de compressibilité isotherme, et bêta. Alors, حنا في الفيديو اللي قبل شفنا l'identité de Ricci. Dérond P sur dérond V à T constante, phi dérond V sur dérond T à pression constante, phi dérond T sur dérond P à volume constant كتساوي ناقص واحد. باش تعقل عليها عندك بي في كانت هنا طلع الفوق في غتجي من تحت لتحت تي غتجي تي هنا الفوق غتجينا بي. هذاك اللي ما كيكونش هنا هو اللي كيكون هنا بي في خاص شنو باقي خاص تي.
كاينه في و تي اش باقي خاص بي، تي و بي اش باقي خاص في. صافي. الوغ هادو غنحاولو نجبدو منهم كيفاش لا غولاسيون بيناتهم بين هاد لي كويفيسيون اللي عندنا هنايا. الوغ نحاول نكتب هادوك لي كويفيسيون دغيا. الوغ عندي الفا هو 1 sur v d rond v sur d rond t pression constante، وعندي بيتا ولا كسي دو تي اللي هي moins 1 sur v d rond p d rond v pardon sur d rond p à température constante، وبقات ليا بيتا coefficient d'augmentation de pression اللي هو 1 sur p d rond p sur d rond t volume constante. الوغ غنجبد من هادي، غنجبد الفا في كتساوي دي رون في سيغ دي رون تي بريسيون كونستونت. هادي غنجبد لنا موان كسي تي في كتساوي دي رون في سيغ دي رون بي تي، والاخرانية غنجبد لنا بيتا فوا بي لا بريسيون تيغال دي رون بي سيغ دي رون تي فوليوم كونستونت. الوغ دي رون بي سيغ دي رون في تي كونستونت هي المقلوب ديال هادي، داكوغ، هي المقلوب ديال هادي، يعني اوتوماتيكيا هادي اش تعطيني هي 1 sur moins كسي في كسي تي في كتساوي دي رون بي sur دي رون في تي كونستون. داكوغ. الوغ ندير اون اوتر كولور، كل وحده نكتب حتى شنو. دابا هادي شنا هي 1 sur moins كسي دو تي فوا في. هادي هي دي رون في سور دي رون تي بريسيون كونستونت هي الفا في في. فاهمين؟ بقات ليا هادي غنجبدها من هنا. دي رون بي سور دي رون تي هي المقلوب ديال هادي، فهم؟ هي 1 سور بيتا بي. دابا اش عندي هادي كامله اش كتساوي؟ هي هادي في هادي في هادي. غنحاول نكتب داكشي، نحاول نكتبو هنايا. الوغ غتكون عندي ليدونتيتي دو ريش هي كتكتب بهاد الشكل، هي 1 سور موان في xi de t fois alpha v fois 1 sur p bêta est égal à moins 1. غتخصص ليا v مع v اش يبقى عندي؟ تبقى عندي alpha sur quoi؟ sur xi de t bêta p est égal à moins 1 مع واحد الموا هنايا، هاد الموا طلع الفوق، غنختزلو موا مع الموا غتحيد، غتبقى ليا شنو؟ غتبقى ليا P est égal ou bien P est égal alpha sur xi de t fois bêta. On a لقيت الغولاسيون entre les coefficients thermoélastiques. هذه هي الغولاسيون qui lie entre les coefficients thermoélastiques أن la pression est égale à alpha sur xi t fois bêta. D'accord. دابا غنديرو اون بيتيت ابليكاسيون على الغاز بارفي. غنشوفو هاد لي كويفيسيون شحال كيساويو في لو كا ديال غاز بارفي. الوغ كنا كنعرفو ليكواسيون ديتا ديال ان غاز بارفي، سي كلير. عندنا بي في est égal ان ار تي، يعني وعندنا ان ار est égal à une constante. علاش؟ عندنا سيستيم فيرمي، يعني لا كونتيتي دو ماتيير ريست كونستونت، يعني بي في est égal à واحد لا كونستونت ك فوا تي ثابته في تي. هادي سي اون كونستونت. داكوغ. الوغ غنبداو بالفا. الفا اش قلنا؟ الكويفيسيون ديلاتاسيون ايزوتيرم ايزوبار هي ان الفا est égal à 1 sur v دي رون في sur دي رون تي ا بريسيون كونستونت، يعني في خصني نجبدها من هاد العلاقه، سي كلير. الوغ في اش كتساوي من هاد العلاقه؟ هي ك فوا تي على بي. اش خصني ندير لهادي؟ غادي ندير لها اشتقاق مع بي كونستونت، يعني دي رون في sur دي رون تي ا بريسيون كونستونت هي ك sur بي. غنشد هادي غنعوضها هنايا، تولي عندي الفا est égal à 1 sur v fois k sur p. و ك شنا هي n fois r. داكوغ. alors alpha est égal à 1 sur pv fois n fois r sur p. اش كنشوفو حنايا؟ عندنا ان nr est égal pv هي nrt،
اش خرجنا ان ار مع ان ار غتبقى لنا الفا est égal à 1 sur t. alors alpha est égal à 1 sur t وهذه هي le coefficient de dilatation بالنسبة للغاز بارفي. اوتوماتيكيا لونيتي سي كيلفن موان 1 حيت واحد على تي و تي درجة الحرارة والوحدة ديال درجة الحرارة هي الكيلفان. داكوغ. الوغ نشوفو الكوفيسيون لو دوزيام كوفيسيون سي بيتا. داكوغ. coefficient d'augmentation de pression عندنا بيتا شحال كيساوي بيتا كتساوي 1 sur P fois d rond P sur d rond T volume constante. يعني P اش كتساوي هنا هي KT sur V. هنا volume constante يعني P كتساوي K sur V d rond V P sur d rond T. volume constante كتساوي K sur V. غنعوضوها هنايا غتولي عندي بيتا اش كتساوي هي 1 sur P fois K sur V. كا شنا هي ان ار. هاد كا حنا اللي وضعناها قبيله هي ان فوا ار. صافي نعوض هنا تولي بيتا كتساوي ان فوا ار على بي فوا في. وقلنا ان ان بي في كتساوي ان ار تي. الوغ فيما تبان ليا بي في غنعوضها بان ار تي يعني ان ار كتساوي ان ار تي. نختار الار مع ار ان مع ان تبقى ليا بيتا كتساوي 1 sur t. اش كتلاحظوا ان بيتا كتساوي الفا. صافي pour un gaz parfait بيتا كتساوي لي الفا. دابا غندوزو لو dernier coefficient c'est le coefficient de compressibilité اللي هو xi de t. xi de t كيساوي moins 1 sur v d rond v sur d rond p avec t c'est une constante. alors v قلنا هي k fois t sur p. alors d rond v sur d rond p à t constante شنو هو moins k t sur p au carré. سي كلير. الوغ علاش حيت الديريفي ديال واحد على بحال كنديريفيو واحد على اكس. الديريفي ديال واحد على اكس هو moins 1 sur x كاري. هداكشي علاش درنا moins 1 sur p au carré. داكوغ. هذا الاشتقاق ديالو بالنسبة لهذا بالنسبة ل p هو moins k. الوغ غنشد هادي غنعوضها بهادشي. فاهمين؟ اش تولي عندي كسي دو تي ايت ايكال واحد الناقص شتوها واحد الناقص هنا شتوها ناقص في ناقص تولي زائد يعني كسي دو تي ايت ايكال ك فوا تي سور بي فوا في فوا بي او كاري فوا في. صافي. الوغ شنو عندي ك فوا تي هي ان ار تي. داكوغ. علاش على بي او كاري في في هي بي في هي بي فوا في فواحد على بي. ان ار اش كتساوي عندنا كنعرفو ان بي في كتساوي ان ار تي. عوض ليا بي في هنا باش ان ار تي تولي عندي ان ار تي على ان ار تي فوا 1 سور بي xi de t. alors coefficient de compressibilité d'accord coefficient de compressibilité isotherme غتخرج ليا هادي مع هادي تبقى لي انا xi de t pour un gaz parfait c'est 1 sur p. c'est clair. وكنكونو لقينا le coefficient de compressibilité isotherme pour un gaz parfait والunité ديالو تكون باسكال موان 1 حيت واحد على بي. l'unité ديالو باسكال موان 1. بون كنوصلو للنهاية ديال هاد الفيديو هذا. متنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم شجعونا ببارطاج avec des commentaires et au revoir.